بابا يا بابا، يعني كنتوا قبل على زمانكم تلبسوا هيك على الموضة مثلنا، وكان في هيك شي موضة؟ ايه يا بابا ايه، انا اللبس اللي كنت البسه كانوا يحكوا فيه كل حارتنا، كانوا كلهم يقولوا حده منين يجيب اللبس. الله يرحم هذيك الايام وين رجعتني. لكن على الخاطر لقيت النية، عشق وانا الشاطر تسهر كده عليا. لكن على الخاطر لقيت النية، عشق وانا الشاطر تسهر كده عليا. ومشير قادر جاب قلبي في ايديا. بابا هلا كنتوا قبل انتو انه تطلعوا رفقات هيك تتمشوا تتصوروا فوتوغراف مثلنا وهيك؟ اوف، لكن كان عندي زهير وزينو، هدول رفقات الطفولة، كنا نطلع وندخل ونتصور. ايه ايام. ابن خالتي بألمانيا قال اخترعوا شغلة اسمها تليفون، انا هون بحلب بقول لك الو شلونك حدون، انت مش عم تسمعني. بعرض اختك؟ والله العظيم. يا مولا الله. ايه والله يا شريك. حلوة هي. ايه والله. يعني انا بالشام بسمعك؟ ايه قلت له بقول لك الو من وين انت بتسمعني هنيك؟ لك هذا شيلونا من حكينا اللي معنا حق جهاز. قلت امشي اخذكم عند المصور، احسن من المصور هداك، قال عمل حركات جديد. عمل حركات جديدة وكل شيء. هداك المصور اللي اخذنا عنده صوره قديمة. امشوا جربوا هذا. هاد صوره احدث؟ ايه ايه. عندك؟ شوف رفيقي متصور. منين جايب هالوردة؟ حلوة والله. ايه والله، تروحوا تصوروا؟ يلا. بهاللبس بهاللبس. بهاللبس، يلا ديرو يلا يلا يلا. لكن على الخاطر لقيت النية، عشق وانا الشاطر تسهر كده عليا. لكن على الخاطر لقيت النية، عشق وانا الشاطر تسهر كده عليا. ومشير قادر جاب قلبي في ايديا، مشير قادر جاب قلبي في ايديا. عيني عيني نفسي ولا عيني عيني عيني. بابا بس هلا بدي اياك تحكي لي شلون تعرفت على ماما. امك هاي المسفوقة جوا، كلمتين زبطتها، كلمتين خفيفة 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 ما في أخف منها، كلمتين قالت لي أنا بتحت إجريك بس رد علي. بتذكر زبطتها على موقف الباص هديك الأيام. بس ما يكون حلو، صار له زمان عم بستنى موقف الباص. يا قال أكتب لك بالمقلوب كي تزيد المحبة في القلوب. ما أسأل دمك شو بي. وين انت؟ عندي بيت بكتب لك اياه باسمك، بس احكي معي. يبعت لك قتلك.